عسلامة ومرحبا بيك انت يا مدام انت يا مادموزيل اللي باش تتفرج في الفيديو هذايا نتاع اليوم. انا وداد من تونس ماكيوز بروفيسيونيل، واليوم جيتكم باش نحكي لكم على ان سوجي سوبر انتريسون. دونك الفيديو هذه نحبكم تكملوها حتى للاخر. اليوم باش نحكيو في موضوع مهم برشا في عالم المكياج، انك تعرف تختار لا بون تانت نتاع الفون دو تان نتاعك اللي لازمها تكون تمشي مع لون البشره نتاعك. حاجه مهمه برشا. يظهر لي عرفتوا الموضوع متاع الفيديو هذايا شنو. توا ندخلوا للصحيح. باش تنجم تعرف تختار لا بون تانت نتاع الفون دو تان نتاعك لازمك اول حاجه تكون تعرف لو سوطون دو بو نتاعك. اون فوا عرفت السوطون دو بو نتاعك المشكله تحلت. ثاني حاجه لازمك تعرفها اللي راهو عندنا 3 كاتيجوري نتاع السوطون. السوطون الاولاني هو سوطون فروا، السوطون الثاني هو سوطون شو، والسوطون الثالث هو لو سوطون نوتر. نبداو بالسوطون الاولاني لو سوطون فروا. لو سوطون فروا هذا يمشيو معاه دي فون دو تان السوطون نتاعهم يكونوا روزي. السوطون الثاني اللي باش نحكيو عليه هو لو سوطون شو. دونك لي فون دو تان اللي يمشيو معاه هما لي فون دو تان اللي السوطون نتاعهم يبدا جون دوغي بيش اكل الالوان هذوكم. اي لو سوطون الاخراني اللي هو لو سوطون نوتر. دونك هو يجي ما بين البنين، سوا ناخذوا ان فون دو تان لازم يكون سوطون تاعها اوليف او بيان ان ميلانج انتر لو شو اي لو فروا. هوني ثم سؤال باش يجي في مخاخكم ديريكت باش تقولوا لي هاك حكيت لنا على سوطون وهاك حكيت لنا على كاتيجوري وهاك قلت لنا اللي راهو ضروري انك تعرف السوطون نتاعك سوطون دو بو باش تنجم تاخذ لا بون تانت. اي عندك شي ديزاستيوس اتمدهم لنا باش نجمو احنا نعرفوا بهم فاسيلمون احنا السوطون دو بو نتاعنا شنيا، اسكو شو فروا والا نوتر. هذا باش ايا سيدي تو باش نبداو نحكيو على لي زاستيوس. هما زوز عندي انا دو زاستيوس باش نحكيهم لكم في الفيديو هذايا. لاستيوس الاولانيه اللي هما لا كولور نتاع لي فين دو نوتر بواني. دونك نجيو في النهار لازم تكون بيان سور الدنيا نهار باش تنجموا تشوفوا الكولور دو فين نتاعكم مليح مليح وتثبتوا فيهم. علاش البارتي هذه بالذات؟ على خاطر تو سامبلومون هذه اكثر بارتي ترانسبارونت نجموا نشوفوا فيها لون لي فين نتاعنا. اذا كان شفت اللون نتاع لي فين نتاعك بلو فيولاسي دونك تعرف اللي انت تنتمي لعباد اللي عندهم لو سوطون فروا. اذا كان لي فين نتاعك لونهم فيرت يبداو خضر دونك انت راك تنتمي للعباد اللي عندهم لو سوطون شو. واذا كان معرفتوش بالضبط اللون نتاع لي فين نتاعك اسكو فيرت اسكو بلو فيولاسي ما فهمتوش اللون اكزاكتومون، اعرفوا رواحكم راكم نتوما تنتميو للعباد اللي عندهم لو سوطون دو بو نوتر. وتوا باش نعطيكم لاستيوس الثانيه اللي تنجم تعرف بها لو سوطون دو بو نتاعكم. بون الحقيقه بالنسبه لي انا ماهيش افيكاس برشا، انا جو بريفير ديما لاستيوس الاولانيه اللي وريتها لكم تاع لي فين هذيك انا نراها فيابل اكثر وافيكاس وتعطيك معناتها لو سوطون دو بو نتاعك الصحيح. اما ميساج باش نقولها لكم في الفيديو هذا جوست باش تاخذوا فكره. دونك لاستيوس نيميرو 2 اللي هي نتاع لي بيجو. يقولوا اللي العباد اللي واتاها لي بيجو ارجنتي اكثر من لي بيجو دوري دونك هما الجماعه اللي عندهم لو سوطون دو بو فروا. والانفيرس العباد اللي يمشي معاهم ياسر البيجو دوري اكثر من البيجو ارجنتي هما العباد اللي عندهم لو سوطون شو. دونك انا واحده من الناس يمشيو معايا الزوز نلبس لي بيجو ارجنتي كيما نلبس لي بيجو دوري ما عنديش مشكله معناتها انا نحسهم يطلعوا عليا الزوز. malgré ça ما عنديش لو سوطون نوتر. دونك لاستيوس نيميرو 2 كيما حكيت لكم بكريكا راهي انا نراها ماهيش افيكاس قد ما هي الاولانيه افيكاس اكثر. توا يا سيدي انت عرفت السوطون دو بو نتاعك شنيا وباش تمشي للبارفومري باش تاخو ان فون دو تان. لي مارك نتاع الماكياج يعطيهم الصحه عملوا لنا استيوس اللي هما لي زانديكاتور دو نيونس باش ما نضيعوش في وسط الالوان اللي عندهم الكل. معظم لي مارك عندهم لي زانديكاتور دو نيونس كيف كيف. دونك يستعملوا لو ان لو سي و دبليو. نتوما بيدكم نتصور راكم لاحظتوا كي تمشيو للبارفومري باش تشريو فون دو تان تلقاو الريفيرونس نتاع الفون دو تان تبدا بان والا دبليو والا سي. هذاك باش تعملوا هما ديفيرونس ما بين السوطون فروا والسوطون شو والسوطون نوتر باش ما نضيعوش. دونك لي ريفيرونس نتاع لي فون دو تان اللي يبداو بالان وبعد نلقاو دي شيفر. دونك اللي يبداو بالان الكل هما نوترال معناتها لو سوطون نوتر. دو تان اللي نلقاو في الريفيرونس نتاعهم يبداو بلا لتر سي. دونك سي يقصدوا بها كول. هذوكما لي فون دو تان اللي يمشيو مع العباد اللي عندهم لو سوطون فروا. ونمشيو لاخر ريفيرونس نتاع فون دو تان اللي يبداو بالدبليو يقصدوا بها وورم واللي هما لي فون دو تان هذوكما يمشيو مع العباد اللي عندهم لو سوطون شو.
دونك هكاك انت ما تضيعش كي تدخل البارفيموري تبدا مثلا انا عندي لو سوطون دو بوم تاعي سوطون شو. دونك انا ما نمشيش للسي والا للان، نعرف وين نمشي ديريكتومون، نمشي للي ريفيرونس اللي يبداو بدبليو، هذوك ما هما اللي تابعين السوطون دو بوم تاعي. كيف ما قلت لكم بكري هما معظم لي مارك، اما راهم ماهمش لي مارك الكل يمشيو بنفس الطريقه. دونك ثما دي مارك عندهم دي ريفيرونس نتاعهم. اذا كان باغ اكزومبل انت المارك اللي تحب عليها نتاع الفون دو تان ما تمشيش بالان والسي والدبليو، عندها دي انديكاتور دو نيونس اخرين، سهل ياسر تمشي سور جوجل تكتب في البار دو ريشيرش تكتب انديكاتور دو نيونس فون دو تان وتكتب اسم لا مارك، تو يعطيك لي ريفيرونس نتاعهم كل وحده وشنيا تابعه انا سوطون دو بو. اون فوا انت عرفت روحك وين بالضبط، دونك باغ اكزومبل كيما انا عندي لو سوطون دو بو شو، دونك دوكو نمشي للي ريفيرونس اللي يبداو بالدبليو، شفت 3 4 هكا دي تانت نحسهم يقربوا ياسر الكارناسيون نتاعي باش نبدا نجرب لي فون دو تان. ردوا بالكم تجربوا الفون دو تان على يديكم، على خاطر عمرها ما تنجم تعطيكم معناتها حاجه صحيحه، تو سامبلومون على خاطر لون اليد ماهوش كيما لون الوجه. دونك لازمنا ديما نجربوا الفون دو تان او نيفو دو لا ماشوار. واذا كان باغ اكزومبل انت لو جور اللي مشيت للبارفيموري عامله ماكياج وماكياج هكا مزيان وما عينكش باش تبلبزو وباش تخرج هكا بقايع بقايع، دونك تو سامبلومون تنجم تجي قدام المرايه وتستي الفون دو تان تاعك على رقبتك. دونك علاش الرقبه وعلاش او نيفو دو لا ماشوار؟ على خاطر تو سامبلومون لازم الفون دو تان كي باش نعملوها فوق وجوهنا تكون اللون متجانس متناسق برشا يمشي مع لون الرقبه. دونك ما ناخذوهاش الوجه لون والرقبه لون، خاطر هكاك يولي افي ماسكو مش حلو على الاخر. احنا الفون دو تان بالعكس ناخذوها باش تحلي الوجه، باش تعطينا هكا ان كو ديكلا، مش باش نعملوا كديفيرونس دو كولور هذيك ويولي المكياج ماهوش مزيان جمله. دونك في البارتي هذيا نتاع الفيديو باش نحكيو على انواع البشره. دونك كل نوع بشره ناهي التيب دو فون دو تان اللي تمشي معها. دونك نقولوا تيب دو فون دو تان معناتها شنيا التكستور نتاع الفون دو تان اللي تمشي مع نوع البشره والفورمول نتاعها. اول نوع بشره باش نبدا بيه اللي هو لا بو سيش. دونك لا بو سيش هي لا بو اللي ناقصه ماء، اللي ناقصه سيبوم. دونك لهنا لازمكم تختاروا دي فون دو تان يكونوا على تكستور كريموس ومليانين بليزاكتيف هيدراتون باش يعطيو هيدراتاسيون للبو avec une couvrance moyenne bien sûr. donc ما لازمناش نثقلوا على البو تاعنا، ديجا هي بو سيج دونك هي ناقصه ماء ناقصه سيبوم عندها ديزيكيليبر في الحاجات هذيا، ما نعملوش دي فون دو تان يكونوا لا كوفرونس نتاعهم توتال وهكاك نزيدوا نضروا البشره نتاعنا. والفون دو تان هذه لازمها تكون ريش اون بيغمون ريفليكتور دو لوميير باش هكاك تعطينا ان كو ديكلا. وتوا باش نحكيو على لا بو غراس. دونك لا بو غراس هي لا بو اللي تخرج كونتيتي كبيره نتاع سيبوم اللي هو معروف بالويل ناتوريل، وهذا اللي يخلي البو تكون ايبيس تكون بريونت وزاده تكون عرضه لبرشا مشاكل. بالنسبه لنوعيه البشره هذه لازمنا ناخذ ان فون دو تان الفيني نتاعها مات، دونك ان فون دو تان ماتيفيون avec une composition oil free ou bien sûr non comédogène. التكستور نتاعها تكون légère et pas un fond de teint épais. لهنا ما لازمكمش تلوجوا على كوفرونس توتال على خاطر تو سامبلومون تنجموا تخنقوا البشره نتاعكم هكاكا، خاطر تبدا كوفرونس توتال معناتها هنا نحكيو على فورمول شيميك ثقيله وهكاكا تزيدوا تظهروا لي زامبيرفيكسيون نتاع الوجه. وما تنساوش العباد اللي عندهم لابو غراس جوست تحطوا بعد الفون دو تان نتاعكم كي تابليكيو تحطوا دو لا بودر ليبر باش هكاكا تعاونوا على تشريح اكا سيبوم والمكياج نتاعكم يشد اكثر وما يتبلبصش. نتعداو لنوعيه البشره الثالثه واللي هي لا بو ميكس. دونك سي مون كا انا عندي لا بو ميكس. شنو معناتها لا بو ميكس؟ هي لا بو اللي متميزه عندها زوز انواع بشره، عندها اون بو غراس او نيفو دو لا زون تي في الجبهه والخشم والمونطون، والباقي تنجم تكون فما دي زون ديزيدراتي. التكستور اللي تختاروها نتاع الفون دو تان تاعكم لازمها تكون فلويد ليجير او فيني بودري. الكوفرونس نتاعها تنجموا تاخذوها ليجير موين والا اوت، اما ديما نحبذ كان تاخذوا ديما اكثر حاجه تاخذوا كوفرونس موين بالنسبه هكا للي سواري والكل. مي سينون خذوا كوفرونس تبدا ليجير تعطي اكثر معناتها تقرب اكثر للناتوريل هكاك خير باش البشره نتاعكم ديما تقعد تتنفس. بالنسبه للفورمول نتاع الفون دو تان لازمكم تختاروها، لازمها تكون فون دو تان ريش اون باش هكاك تعطي هيدراتاسيون
ولازمها تكون نون كوميدوجين باش ما تعملكش ديزاليرجي. نحكيو على البو سنسيبل واللي هي من اكثر لي بو اللي يتعبوا. علاش؟ خاطر تو سامبلومون هي سي اون بو كي فريمون تري رياكتيف، معناتها ايش ما يجي نجم ياثر فيها. et surtout les rayons solaires l'UVA ou l'UVB. Donc تحمر فيسع بو كيف تستعملوا ان برودوي كوميدوجين تعمل لكم دي الرجي فاسيلمون، تتنفخ، تولي تحك، تاكل، تسخن. دونك هي بو بالحق لازمكم تحافظوا عليها بالكدا بالكدا وتعرفوا ايش تختاروا في لي برودوي. بالنسبه للفورمول نتاع الفون دو تان اللي لازمكم تختاروها، هي لازمها تكون فون دو تان ريش اون اكتيف هيدراتون باش تعطي هيدراتاسيون للوجه، و او ميم طون لازمها تكون فون دو تان تحميك من اشعه الشمس اليو في ا واليو في بي. دونك فيها زوز هذوما، والحاجات هذوما زوز نلقاوهم كان في لي فون دو تان كريم كومباكت اللي تنجموا تلقاوهم في لي فارماسي، كيما زاده تلقاوهم في لي بارفوم. باش نحكيو على البو ماتور. دونك البو ماتور لهنا كيف نتقدموا شويه في السن ويبداو لي ريدول يظهروا، دونك البو نتاعنا تفقد الاستيسيتي نتاعها، تولي تيرن، ما عادش تولي فيها كليكلا ناتوريل، وخصوصا يظهروا لي تاش بيغمونتير. جماعة لا بوماتور تاخذوا ان فون دو تان ليجي تكون فان ياسر تعطيك هكا توش ناتوريل للوجه، جوست بور اونيفيي لو تان لا اكثر لا اقل. خاطر كيف يبداو عندنا لي ريدول والا لي ريد، وكيف نحطوا ان فون دو تان كي تبدا معناتها تبدا الكوفرونس نتاعها معناتها توتال، وتبدا الفورمول شيميك نتاعها ثقيله، بالعكس نزيدو نحطو نظهروهم هكا لي ريد ولا ريدول يوليو اكثر ظاهرين. باغ كونطخ كيف نستعملوا ان فون دو تان ليجي تعطينا جوست هكا افي ناتوريل، ونوحدوا لون البشره، واللي ريد واللي ريدول نتاعنا ما يبداوش ظاهرين برشا. ونتعداو توا الاخر نوعيه بشره واللي هي لابو نورمال. دونك اسمع على جسمها لابو نورمال، هي لابو اللي ما فيهاش مشاكل، اللي ما فيهاش دي تاش بيغمونتير، اللي ما نلقاوش فيها لاكني، اللي عندها اكيليبر في الكونتيتي د سيبوم، لا عندها برشا ولا ما عندهاش جمله. دونك هي بو معناتها تبدا نظيفه نقيه، ما فيها حتى مشكله. دونك استحفظوا على البو نتاعكم العباد اللي عندهم لابو نورمال، وتنجموا تستعملوا اي نوعيه فون دو تان. وديما نعاود نقول لكم ديما ايفيتي بالحق ايفيتي لي فون دو تان اللي تكون الفورمول شيميك نتاعهم ثقيله، ما تلوجوش على الكوفرونس اكثر من اللي تلوجوا على توحيد لون البشره. دونك جوست اعملوا ان فون دو تان باش تعطيكم هكا توش ناتوريل بور اونيفيي لو تان، لا اكثر لا اقل. ما تلوجوش على حاجات اخرى، على خاطر كل ما نزيدوا نثقلوا في الفورمول شيميك نتاع الفون دو تان، كل ما يبداو ساعات يحطوا دي كومبوزون يكونوا يضروا بصحه الانسان. دونك في البارتي هذيا نتاع الفيديو باش نعطيكم دي استيوس هكايا ياسر براتيك وياسر محليهم. بي احنا في الشتاء جينيرالمون البو نتاعنا تفتح، وفي الصيف تغمق على خاطر البحر والبرونزاج والكل. دونك فورسيمون الفون دو تان اللي نستعملوها في الشتاء ماهيش هي بيدا نجمو نستعملوها في الصيف. دونك لهنا عندكم حلين، يا اما تاخذوا ان فون دو تان تخليوها للصيف وفون دو تان تبدا للشتاء، والا تو سامبلومون الفون دو تان تاع الشتاء نتاعكم تخليوها وتاخذوا دي بيغمون يتباعوا كيما باغ اكزومبل لي بيغمون نتاع لا مارك كلينيك. دونك تاخذوا كيلكو غوت تخلطوا مع الفون دو تان نتاعكم تاع الشتاء وتحطوها على وجهكم، دونك تجي بالضبط مع لون الكارناسيون نتاعكم. والا تنجموا تخلطوها تو سامبلومون مع كريم هيدراتونت وبراتيك وسهل الاستعمال نتاعها على الاخر. بالنسبه للعباد اللي تحب ياسر تعدي دي كوموند سور انترنت، ثم ان سيت اسمه foundation.com. دونك foundation.com اشنو هي السيت هذايا؟ تدخل تبدا انت تكون عندك فون دو تان، مثلا انا الفون دو تان تاعي اللي نستعمل فيها ديما ميك اب فور ايفر، لا ريفيرونس جو دي نيمبورت كوا ريفيرونس Y205. دونك تحط اسم الفون دو تان، ديجا عندهم توت لي مارك في السيت هذايا. دونك تحط جوست اسم الفون دو تان ميك اب فور ايفر، وتسيليكسيوني لا ريفيرونس. باغ اكزومبل انت تستعمل في Y205 وتحط اوكي، يخرج لك لي ريفيرونس نتاع لي فون دو تان اللي يمشيو مع الكارناسيون نتاعك عند لي مارك الكل. باغ اكزومبل انت تحب تجرب بور لا بروميير فوا لو فون دو تان جديده نتاع تو فيس، والا تحب تجرب نتاع الفون دو تان جديده نتاع ماك. دونك كي تحط لهم انت لي دوني هذوما باش يخرج لك لا بون تانت اللي تمشي مع الكارناسيون تاعك عند ماك والا عند تو فيس وعند اي مارك انت تحب تجربها. يظهر لي حكيت في كل شيء، عطيتكم دي كونساي. دونك الفيديو نتاع اليوم وفات، كان عجبتكم ما تبخلوش عليا، جوست كليكيو سور سابوني، تابونيو للقناه نتاعي، وما تنساوش زاده تبارطاجيو الفيديو هذايا مع صاحباتكم، هكاكا تستنفعوا نتوما وتنفعوا صاحباتكم معاكم. دونك ان شاء الله الفيديو الجايه باش تكون كماله للفيديو هذايا. دونك اليوم حكينا على الفون دو تان وحكينا على لو سوتون دو بو وعطينا لي ديتاي الكل. الفيديو الجاي باش نحكيو على لونتي سيرن
كيفاش نختاروه الفورمول التكستور وكاد ديتاي هذاك الكل. دونك استنيو الفيديو الجاي ان شاء الله. انا نقول لكم بسلامه، ان شاء الله نهاركم زين كان عندكم نهار، وان شاء الله ليلتكم سعيده كان عندكم ليل، ونتقابلوا في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه.